أنحف الجوالات يتحدون بعض. نتكلم على الايفون اير، الجالكسي S25 ايدج، وايضا البوفا سليم 5G من تكنو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخوكم فيصل السيف. ثلاث اجهزة ينافسوا بعض. الحين نتكلم على موضوع النحافة، فهو الترند اللي قاعد يطلع فيه الشركات، وكل شركة قاعدة تطلع جهاز نحيف. بدتها سامسونج، وقبل سامسونج تصدقون حتى كانت تكنو موجودة في انحف الاجهزة. شركات كثير يجيها بين فترة وفترة تطلق جهاز جدا نحيف. الهدف هو انه يكون زي الفئة الخاصة للمستخدمين اللي ما يحرصون على بطارية كبيرة او يبون شيء وذف بيدينهم. وهنا نعرف انه هالثلاث شركات بالفعل كل واحد فيهم قدر يقدم شيء كويس. قد يكون بعضكم يقول طيب تكنو وبوفا وش وضعهم؟ تكنو شركة رائدة عندنا في المملكة العربية السعودية، تطلق اجهزة صار لها فترات وكثير من مناطق العالم، وايضا تصاميمهم واجهزتهم جدا مثيرة للاهتمام. ويوم حطينا الجهاز هذا اللي يعتبر بفارق سعري جدا كبير عن الباقيين، لقينا في منافسة قاعدة تصير. فليش ما نشملهم بالمنافسة؟ خلينا نبدأ على طول ونقول سماكة الأجهزة، كونهم أجهزة أنحف. في اختبار السماكة كل الأجهزة هذه تم اختبارها بشكل رسمي مع مسألة القياس. الايفون اير جاب بسماكة 5.4 ملي، السامسونج جالكسي S25 ايدج جاب 5.7 ملي، ونتكلم على التكنو بوفا سليم 5G جاب 6.1 ملي. بس لحظة، إذا أخذنا جسم الجوال فقط في هذه القياسات، ولكن إن جبنا جهاز قياس هنعرف إنه بالترتيب أسمكهم من جهة الكاميرا حيكون عندكم الآيفون اللي يصل تقريبا إلى 7.2 7.3، ثم نيجي عندنا ب7 تقريبا نتكلم على السامسونج S25 ايدج، ثم نتكلم على البوفا اللي وصل إلى كم؟ 6 كانت 6 وحاجة. خلينا نرجع عيدها. هنا عندنا لا 9.0 ملي مع الكاميرا. وبالتأكيد نتكلم على موضوع السماكات او النحف، هنعرف انه النحف الرسمي عندنا في الايفون اير اللي يعتبر الانحف ما بينهم كجسم الجوال نفسه، اما من ناحيه الكامل الجسم او كامل الجهاز فترى البوفا ياخذ نقطه هنا. فالنتيجه حسب الارقام نقطه هنا. وكمان ما ادري اخي نعطي الاجهزه انحف جهاز، ما احس صح. الكاميرا نقطة للبوفا. لما نجي للشاشات، الايفون اير جاء بشاشة من نوع السوبر ريتينا XDR، نتكلم على أوليد بأبعاد 1260 في 2736، كثافة البكسلات 460 بكسل في الانش الواحد، و3000 نتس، وحجم 6.5 انش، معدل تحديث 120 هرتز، يعني تعطيكم كل شيء. بل الحماية ايضا السيراميك شيلد 2، سيراميك شيلد 2 بنسخة مقواة على اساس انه بالفعل نعرف انه حماية مرة ممتازة. نجي للجالكسي S25 ايدج اللي هنا نعرف انه شاشة اكبر 6.7 انش من نوع الدايناميك اوميليد 2X، وابعاد 3120 في 1440، وكثافة 513 بكسل في الانش الواحد، بس السطوع 2600 نتس مع معدل تحديث 120 هرتز، وايضا مقاومة صدمات من نوع الكورنينج غوريلا جلاس سيراميك 2. نيجي للبوفا سليم من تكنو، شاشة أموليد عادية 2720 في 1224، كثافة بكسلات 440 بكسل، سطوع 4500 نتس، حجم الشاشة 6.78، معدل التحديث أيضا 144 هرتز مع مقاومة صدمات الكورنينج غوريلا جلاس 7i، النسخة الخاصة اللي هم قاعدين يستخدموها. الحين في نقاط الشاشة، النقاط بلغة الأرقام تروح على طول للبوفا، أما لو أخذنا دقة الشاشة وكثافتها فتروح للسامسونج. والنتيجة بكل بساطة هنعطي نقطة للسامسونج ونقطة عندنا للبوفا. نجي للمعالجات، والمعالجات دائما لعبة الايفون اللي يحطوا اقوى شيء موجود في اجهزتكم. فنعرف انه معالج نفس الابل ايفون اير، نعرف انه A19 برو معالج يجي بدقة 3 نانومتر ويجي بذاكرة 12 جيجا بايت، والسامسونج يجي بمعالج سناب دراجون 8 إليت فور جالكسي، معمارية نفسها 3 نانومتر وذاكرة 12 جيجا اللي تقدروا تزودوها الى 20 باستخدام المساحة التخزينية. تكنو بوفا يجي عندكم ميديا تك دايمنسيتي، متواضع من ناحية الاداء، 6 نانومتر حجم البناء، نتكلم على منصة البناء، وبرضه عندكم نتكلم على حجم 8 جيجا بايت للذاكرة و16 جيجا بايت يوم تزيدوا الذاكرة تاخذوا من المساحة. الجيك بنش يثبت لنا كل شيء، الريادة حقت ابل في مسألة القوة حقت المعالج نفسها. هنا في النواة الواحدة 3472 نقطة، والأنوية المتعددة 9072 نقطة. في الإيدج اعطانا في النواة الواحدة 2433 نقطة، وايضا 8776 في الأنوية المتعددة. البوفا مرة متواضع 768 نقطة في النواة الواحدة،
في الأنوية المتعددة 2006. طيب جربنا ألعاب كانت على أعلى إعدادات وجربناها على الأجهزة. النتائج على الآيفون سلاسة، تشتغل زي الفل، الحرارة بسيطة جدا ما في أي شيء. سامسونج الجالكسي S25 كان في حرارة أعلى بشكل بسيط برضه مقارنة بالآيفون، ولكن اللعبة اشتغلت بسلاسة كاملة. أما لما نجي للتكنو بوفا سليم 5G الحرارة مرتفعة مقارنة بالأجهزة الثانية، كان شغال بسلاسة برضه، ولكن جودة الرسوميات كانت أقل شوي. فنقطة المعالجات بالتأكيد وبكل جدارة تروح لآيفون. فعندنا الحين نقطة بنقطة ونقطتين. تكنو أحسهم بيستانسون، وهذا اللي قاعد يرجع بالسيارة بيستانس. نيجي لموضوع الكاميرات، وكل واحد من الأجهزة عنده منظومته من الكاميرات. نتكلم على كاميرا الآيفون، والباقيين كلهم عندهم على كاميرتين. وأيضا كل واحدة من الكاميرات اللي موجودة تعطي أداء جدا حسن. ولكن جربنا مجموعة من الصور واللي أمامكم بتعرض بنقارن. وأيضا قبلها بنروح للصور نعرف إنه الخصائص أيضا مسرودة أمامكم، ونعرف إنه سامسونج عندهم التاريخ الكبير من ناحية قدرة الكاميرات والأداء حقها. أبل معروفين بالكاميرات حقتهم حتى لو كاميرا واحدة، ولكن نعرف إنه الحساس ومسألة الكروبينج حق الحساس كيف يقدروا يطلعوا مجموعة مختلفة من قدرات التصوير اللي موجودة. وأيضا كل واحد فيهم يجتهد بموضوع الكاميرات والتلوين بشكل جدا كبير، بس النتائج هي اللي تعلننا بشكل أكثر، بالذات على الكاميرات الخلفية. الكاميرا الأساسية في الآيفون عمق السواد فيها أفضل، الألوان معتدلة. أما السامسونج كانت الألوان فيه باردة شوي، أما البوفا الألوان فيه مائلة للحرارة. فأنتوا شوفوا تفضيلكم. في الزوم كان الآيفون الألوان غير مشبعة، وفي السامسونج الألوان معتدلة، أما البوفا الألوان مشبعة ولكن اللون الأسود باهت شوي. تصوير البورتريه في الآيفون اير العزل فيه كان كويس، الألوان طبيعية. سامسونج العزل فيه كانت الألوان معتدلة، والعزل أصلا بحد ذاته يعتبر جيد. الألوان كانت باهتة في البوفا والعزل كان جيد. كل الأجهزة التفاصيل فيها كانت واضحة مع الكاميرا الأساسية، بس بتصوير الفيديو التجربة اللي موجودة أمامكم تبين لنا أنه في الآيفون اير وفي أيضا السامسونج جالكسي S25 إدج كان عندنا الأجهزة شغالة على 4K و60 إطار في الثانية. ولا ننسى أنه السامسونج يدعم 8K، ولكن لقينا المشترك ما بينهم. البوفا ما يدعم لا 8K ولا 4K، بس يدعم 2K مع 30 إطار الثانية. وشخصيا إذا أنتم تحرصوا على فقط توثيق ذكرياتكم، ترى في كل هالأجهزة 1080 من وجهة نظر شخصية كافية، إلا إذا أنتم بتحرروا وتضبطوا أشياء مختلفة. فنعم، منها بال 1080 وفرتوا مساحة التخزين، وأيضا قدرتوا تسجلوا محتوى يعتبر جدا كويس من ناحية التوازن والستابلايزيشن، ثبات الصورة. بس برضو تجربة الكاميرات الأمامية، الآيفون اير الألوان فيه طبيعية، وفي الجالكسي S25 إدج الألوان أيضا طبيعية، لكن في سحب إضاءة أعلى. ولا ننسى أنه في الآيفون اير في سنتر ستيج مع التطبيقات الداعمة، فالآيفون يصير يتابعكم في نفس الكاميرا بشكل جدا حسن. نيجي للتكنو بوفا سليم، الألوان فيه كانت مائلة إلى الحرارة. تجربة الثبات الآيفون كان ثابت أفضل من الباقيين بشكل واضح من ناحية الكاميرا الأمامية. ونقطة الكاميرات كأرقام أكيد حتكون من نصيب سامسونج، كاميرا 200 ميجا بكسل اللي جابوها. كتجارب كانت من نصيب الآيفون، في المعالجة في أفضل، التفاصيل في الإضاءة أفضل. بس برضه مسألة تفضيل صور باردة صور حارة هذه عندكم أنتم. الأمر اللي أيضا خلوه في بالكم، هذا لا يعني أن تصوير البوفا سيء، لا، يعتبر كويس للتوثيق والأمور هذه كلها، ولكن إذا تسعوا لشيء أفضل فعندكم الخيارات اللي هنا موجودة من ناحية الكاميرا. بس برضو الموضوع فيه استثمار مالي، والنتيجة صارت عندنا 2-2-2 كل الأجهزة. بس نيجي لموضوع البطارية اللي يعتبر أمر مقلق، بالذات إنه نحافة الجهاز يعني استغناء عن مساحة كبيرة تودي لنا البطارية في مكان ما نبي. ونعرف إنه الآيفون اير يجي بحجم بطارية 3149 ملي أمبير حسب أحد المواقع، وقدرة الشحن حقته ما هي معلنة بشكل كامل. بس ال S25 نعرف إنه بطاريته 3900 ملي أمبير، قدرة شحن 25 واط. نيجي للبوفا، فحجم البطارية على النحافة 5160 ملي أمبير، قدرة شحنه 45 واط. ونيجي لتجربة الشحن على كل الأجهزة، وكلهم من 0 إلى 100%. الآيفون ساعة 43 دقيقة انشحن كامل، السامسونج ساعة و28 دقيقة انشحن بشكل كامل. أما من ناحية البوفا اللي بطاريته أكثر ب2000 من أي واحد فيهم تقريبا، من 0 إلى 100% كانت بساعة و4 دقائق. النقطة تروح للتكنو. يعني إلى الحين الوضع غريب، 2 لشركة أبل، 2 للسامسونج، وأيضا 3 للبوفا. الموضوع شوي غريب. بس لحظة نيجي لموضوع السعر. أوكي، هنا شيء مرة غير. هنا نتكلم على لحظة خلينا نسوي وحدة سعر جديدة. هنا قيمة الجهاز بوفا واحدة اللي هي 799 تقريبا. هنا السامسونج جالكسي S25 إدج تقريبا 5 أجهزة بوفا. وهنا نتكلم على 6 ل 7 بوفات الأجهزة. هذه الأسعار الحقيقية أمامكم طلعت. الفكرة إنه رغم إنه البوفا جاب نتائج حسنة في النقاط اللي قارنتها معاكم، بالذات في موضوع البطارية، وأيضا من ناحية السماكة، وأيضا لو تكلمنا على موضوع الشاشة وترددها اللي هو 144 هرتز، وأيضا السطوع، نعرف إنه هذه
هذه الاشياء ان كانت هي اللي اقرب لكم فنعم البوفا حيكون احسن، بس في تواضع من ناحيه الاداء بشكل جدا كبير. بل ايضا لو جبناها نسبه وتناسب، الاداء اللي وصل ل 9000 في احد الاجهزه هنا يا دوب قدر يوصل ل 2000 في البوفا. فنعرف انه كل واحده من الشركات عطت كثافه عاليه من الاجهزه، ولكن ترى الفيديو نوعا ما مو عادل. اذا اخذناه من زاويه هنا اجهزه تسمى الاجهزه الراقيه، غاليه جدا في الاستثمار 4000 وفوق. هنا ما وصلنا 1000 ريال، ولكن قدرنا نجيب خصائص تنافس الباقين. هذا حال الاجهزه الذكيه بالذات في اي قطاع جديد. وتكنو ذكيه انهم دخلوا فيها المجال، انهم يحاولوا يجيبوا اجهزه انحب بقدرات جدا كويسه، لانه بالفعل سهل المنافسه مع هذه الفئه. اذا انت بتحاول تجيب شيء قريب للناس بتنتشر بشكل كويس. وايضا لو تشوفوا مساله التصميم اللي هم طلعوا فيه قبل اشهر كثيره، حنلاحظ انه تصميمهم مختلف عن باقي الاجهزه، وايضا لهم المزايا حقت الشاشه المطويه من الجهه الاماميه وغيرها من الامور. هذا الفيديو ما هو باعلان لاي شخص، ولكن يقول لكم انه المجال بحر من ناحيه القدرات. فاذا عندكم استعداد تتنازلوا عن بعض الخصائص في شيء مره مهم بيكون موجود عندكم، بتوفر فلوس كثير مره. ونهايه الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير باذن واحد احد. مع التقدير والاحترام لكل الشركات، تبارك الرحمن. سامسونج لما جابوا الإدج عن نفسي عرفت انه هذا الاسلوب هو اللي بيجي على المطويات الجديده، وجاب الفولد 7. وايضا لما نتكلم على الايفون وهنا السماكه ذي اللي موجوده، هذا ترى ان شاء الله هي سماكه اول جهاز قابل للطي من شركه ابل باسلوب الصدفه من وجهه نظري بس.